والله نشكر المغرب على النظرة كان اللي عملتها الدخلة نتاع كاس افريقيا وكل الروبورتاج اللي عملت له. شنو حطت للتاريخ الجزائري؟ حطت له عمارة فرنسية، لانها تعلم هذه دولة عندها عمارة فرنسيه، تاريخها فرنسي من عام 1962. علاش نكذبوا؟ علاش نطلعوا ونبداو نكذبوا؟ هذه حقيقتكم. انا نتفرج في رئيس اركان الجيش الجزائري يخرج قال لهم احنا الجنود، هيا شكون اللي تفرج فيه؟ قال لك احنا الجنود كانوا يتعاركوا. اسمع اسمع تدليس التاريخ. قال لك ماسيسينا حارب حنبعل وواجه حنبعل وربح حنبعل في العركه نتاعو. اين حنبعل من ماسينيسا؟ وما دخلوا حنبعل في ماسينيسا؟ وما دخلوا هذا في هذا؟ الزوز توانسة ساعه، الزوز مولودين، واحد مولود في تونس والاخر مولود في الكاف في تونس. وماسيسينا كان يحارب من هك، وحنبعل في جبال مشي في بحر روما وهرب، مات غادي، وزوجته اسبانيه. وين العركه اللي تحكي عليها هذه؟ اين هي المعركة اللي تحكي عليها؟ هذم تاع تاريخ. مع انا باش نطلع نحكي مع تاريخ، باش نطيح من قدري ونطلع نحكي تاريخ مع جزائري؟ لا. نشوفوا. خويا.